السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اقترحنا لهذا النهار كيكه اولا حلوه كتجي هكا بحال شي بونجا، كتجي رطبه كتذوب ذوبان في الفم، ومع واحد الصوص اللي كيزيدها بنه على بنه. واقتراح هكا الكوتي المدرسه الوليدات، او ياخذوهم هكا معهم المدرسه، احسن من ديك السقاطه اللي كيف ما كتعرفوا كلها مضره. فهكا اقتراحات بحال هذا الشكل هذا زوينين، واخا فيهم الحلاوه ولكن شي حاجه ديال الدار عارفين شنو فيها. ما نطولش عليكم، ندوزو مباشره للمكونات. ما تنساونيش من لايكاتكم، اشتركوا في القناه الا كنتم مشتركين، كثروا البارطاج لهذا الفيديو باش تعمل فائده على الجميع. اذا على بركه الله، عندي في هذا البول 3 ديال البيضات، يكونوا من الاحسن يكونوا خارجين من الثلاجه. عندي كاس الا ربع ديال سكر سنيده، وعندي ساشي ديال سكر فاني. غادي نطرب الكل جيدا هكا بالميكسور، او لا تقدروا تستعملوا الخلاط، يعني ديال الكاس ديال العصير طحنوا فيه كل شيء، يعني لكم الاختيار. صافي كنحاول نطحن هذاك البيض والسكر حتى كيتبدل ليه اللون ديالو، كيضاعف الحجم ديالو قليلا بهذا الشكل هذا. انا راه غير مزربه الفيديو. وغادي نضيف كأس الا ربع ديال الزيت، والقياس دائما بكأس ديال العنبه. هو باش غادي نقيس هاد المقاسات كاملين. وغادي نضيف كذلك نص كاس ديال الحليب، وقبيصه ديال الملحه اللي لابده منها باش كتعاد لينا هكا الذوق. وغادي نخلط غير شويه، ما نبالغش. من بعد غنضيف كاس ديال الدقيق، الكاس الاول غنغربلو بطبيعه الحال. غادي نخلط هنا، غادي نحيد الميكسور وغادي ندير غير الفوي، نخلطو مزيان. من بعد غادي نضيف الكاس الثاني، حتى هو غادي نغربلو. يعني هاد الكيك او هاد الحلوه احتاجت ليا 2 كيسان ديال الدقيق، يعني الدقيق خاص بالحلويات. صافي غنحاول نخلط غير بشويه هكا بالفوي. وغادي نضيف في الاخير 2 خميرات الحلويات. الوزن ديال كل وحده فيهم 7 غرام اولا 8 غرام لكل وحده، اي 16 غرام، يعني المجموع ديالهم بالجات. غادي نغرب لهم حتى هما. شوفوا معايا كيبقاو فيهم دوك التكتلات، غنحاول هكا نمحيهم. صافي غنضيف في الاخير 1 معلقه ديال الخل اختياريه، غنضيفها فوق داك الخميرات باش كيتفاعلوا. صافي وغنخلط. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه، يعني ما ثقيل بزاف وما خفيف، يعني بين وبين. كنشكل داك رقم 8 كيتشكل معايا، يعني كيبقى باين شويه حاد كيختفي. صافي هنا جبت الصينيه ديالتي اولا اللاطه ديالتي، والفران في هذه الاثناء راه سخون. وغادي نفرش هكا بابي كويسون، وغادي نخوي الخليط ديالي بهذا الشكل هذا. غنحاول نسويها، انا راه جاتني شويه رقيقه. الا بغيتوا الكيك ديالكم يجيكم شويه غليظ فديروا الصينيه اللي مقاس ديالها اصغر. غنحاول نجيب شي سكين اولا شي قطيب ولا شي كيغدون، ونحاول نمشي نديه ونجيبو باش كتجيني هكا متساويه في الوجه ديالها. وغندخلها الفران سخون، ما كتاخذش معنا وقت اللي بزاف، تقريبا ديك نص ساعه كطيب لانها رقيقه. صافي كنردو معها البال وكنخليوها غير يذهب اللون ديالها. صافي كنخرجوها من الفران. هذا هو الشكل ديالها. الصراحه انا جاتني شويه مايله، يعني جهه جاتني غليظه وجهه جاتني شويه رقيقه. ف حاولوا هكا ديروها في، يعني تقادوها في الفران. صافي هذا هو الشكل ديالها. راه يعني واحد الجهه جاتني هي هذيك في السمك ديالها، واحد الجهه جاتني رقيقه، ولكن ماشي مشكل. ملي كديروها هكا في لاصوص وكديروها في الكوك فراه كتولي هكا، يعني الحجم ديالها كيولي هو هذاك، وانتم كيبقى لكم الاختيار. صافي غنقطعها على شكل مستطيلات. انا راه غير عيني ميزاني، ما عبرت ما والو، كنقطع يعني عشوائيا. صراحه راه دغيا كتوجد، والوليدات اكيد غادي تعجبهم بزاف بزاف هاد الحلوه هادي. راها كتجي بحال شكل بحال شي بونجات، صراحه كتجي لذيذه وكتجي اسفنجيه. هذا هو القوام ديالها كيفاش كيجي، كتجي خفيفه بحال لا يعني ما هزاش، خفيفه ريشه. فجربوها ما تردوش. وردوا عليا الخبر في التعاليق. يعني شي وحدينات راه جاوني هكا بحال شكل مربعات، يعني وانتم كتحكموا في الشكل ديالها، يا اما مستطيلات يا اما مربعات. صافي غادي ندوزو نحضروا الصلصه اولا الصوص اللي غادي نغمسوا فيه هاد الحليوات ديالنا اولا هاد الكيك هذا.
عندي كاس ونص ديال الحليب، وعندي 4 المعالق ديال السكر سنيده، كاس لاروب ديال كاكاو حلو، ومعلقه كبيره ديال كاكاو مور. غنخلط كل جيدا. غادي نضيف كذلك معلقه صغيره ديال النشا اي مايزينا. وللامانه هاد الصوص هذه راها ما كفاتنيش يعني في الكيكه كامله، فراه تبقات لي هي من الكيكه، وفي الاخير درتهم غير بالمربى والكوك. راه ما كفاتنيش هاد الصوص هذه. تقدروا تدوروا نتوما المقادير. فديروا 2 كيسان ديال الحليب وتبعوا المكونات، ونقصوا بطبيعه الحال نقصوا من الحلاوه. معلقه صغيره ديال النشا كيف ما شفتوا. وغادي ندير كلشي على النار مع التحريك المستمر حتى كتبدا تغلى وتبدا تعقد. صافي كنزولها من على النار. الا بغيتوا تضيفوا المقادير فديروا 2 كيسان ديال الحليب، ديروا كاس لاروب ديال كاكاو حلو، ديروا 2 معالق ديال كاكاو مر، ديروا تقريبا 6 المعالق ديال السكر اولا خليو غير 4 المعالق، وديروا معلقه كبيره ديال النشا. صافي غنخلي الصلصه ديالتي غير تدفى شويه. غادي نستعن بواحد الفرشيط وغنجيب الطريفات ديال الكيك، غادي ندوزهم في الصلصه ومن بعد غادي ندوزهم في الكوك. وحاولوا يعني دوزوا بهذا الشكل هذا باش ما تمرمدوش يعني الدنيا وطليو يديكم. يعني حاولوا ما تقيسوش الكيكه بيديكم وانتم كتمرمدوها في الكوك. هنا هاد الحبه راه يعني بقيت كنوريكم يعني دخل لي هذاك الصوص لداخل بديك الفرشيط. هنا الطريقه الثانيه هانتوما هزوها هكا بالفرشيط وتبقاو تخويو عليها هكا بالمعلقه. كتهش معاكم صوص اللي بزاف. صافي غندوزوها في الكوك هكا بهذه الطريقه. يعني راها ساهله. استمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه ديالتي. كيف ما قلت لكم راه ما كفاتنيش انا هاد الصلصه هذه، فدرت تقريبا غير نصف الكميه، ونص الكميه الاخرى دوزتها في المربى. دهنت ليها الوجه ديالها بالمربى، غير الوجه فقط، ودوزتهم في الكوك. ولكن كيبقى هاد الزين هكا بهاد الصلصه كيبقى زوين وكتجي رطبه بزاف وكتجي لذيذه. فانتم غير ضربوا المقادير ديال الصوص. غنستمر بهاد الكيفيه هذه حتى كنسالي. وهادو هما الشكيلات اللي تحصلت عليهم. صراحه كتجي رائعه جدا. نتمنىكم تجربوها لوليداتكم، اكيد غادي تحمقهم احسن من داك البسكوي اولا البيمو اللي كيديو معاهم السقاطه اللي كيديو معاهم المدرسه. فلا دا وحيده اولا جوجات يعني من هاد الحليوه هذه، راه الله يجعل البركه. كنتمنى لو وصلتوا لهنا تكونوا درتوا داك اللايك الى عجبكم الفيديو بطبيعه الحال، وما نفلتش الفرصه وغادي نشارك معكم يعني القوام ديالها كيفاش جا. الصراحه راه كتذوب ذوبان في اليد قبل الفم، كتجي بحال البونجا كيف ما قلت لكم، كتجي رطبه بزاف وكتجي لذيذه في المذاق ديالها. جربوها ما تردوش، ما غاديش تندموا الا جربتوها، وسجلوا الوصفه عندكم. هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما سخيتش بكم، كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير القليل، وكان نضرب لكم موعد وصفات جداد بحول الله. ومازال غنشارك معكم واحد الاقتراح اخر ديال المادلينات اللي كيجيو اقتصاديين بحال ديال المحلات اللي كيخرجوا لنا حتى هما كميه اللي وفيره. فغير تبعوا القناه، اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي. وهنا كنشاركها معكم عن قرب. شوفوا معايا كيفاش كتجي، راه تجي ما شاء الله. وراه الفيديو راه شارح نفسه. كنتمنى تكثروا اللايكات باش تعمل فائده على الجميع. لايك كيعاون الفيديو باش يطلع وتقترح على ناس اخرين. وهنا وصلت معكم النهايه، كنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.